السلام عليكم، واش راكم؟ ça va؟ انا لاباس الحمد لله. جيتكم اليوم بوصفه طاجين الحلو. هنايا درت هادوما الفواكه المجففه تتشمخ مليح في الماء، ومن داك بدلوا لهم الماء. تما درت شوية اناناس، المشماش والزبيب، والعينه فصلتها درتها وحدها خاش تطلق الماء الكحل. هنايا كنت قليت شوية زبدة، amandes effilées. اذا عندكم اللوز ديروا اللوز، اذا ما عندكمش amandes effilées، ولا même اذا ما عندكمش كامل تقدروا تستغناو على اللوز، c'est pas ماشي obligé. انا شبحت به برك، هذا ما كان l'essentiel. درت كيله سكر متقابلها 2 كيلات ماء، خليتهم هكايا حركتهم يذوبوا، نجمة الارض وعود قرفة وغرفة صغيرة تاع الملح. غطيته حطيته يتغلى حوالي 20 دقيقة. بعد ما تغلى لي مليح الماء 20 دقيقة، حطيت الفواكه المجففة، المشماش، شوية اناناس وزبيب، واللي حبت دير تفاح اللي تحبو يجي هايل بالتفاح تانيت. بصح وشنو اللي دير تفاح دير معاها نص حبه قارص باش ما ديك الحبة تفاح تقعد بيضة ما تكحلهاش. هنايا تاني تغطيته خليته يتغلى. هنا بعد ما تغلى لي 20 دقيقة وهما يطيبوا، مع الاخر درت العينه. هنا ملاحظة برك، العينة بدلوا لها هكاك quatre fois الماء تاعها، خاطرش باش ما تطلقلكمش الماء تاعها هذاك الكحل وتقعد طريه. درت لهم هنايا الماء سخون العينه، même الاخرى كنت نبدل لها الماء، بصح هكاك deux fois برك ماشي quatre fois. ومع الاخير هنايا حوالي ربع كاس ماء زهر، درت شوية لوز من الفوق، amandes effilées اللي كنت حمصته مع الاول. هنا la sauce قعدت لي بيضة ما كحلتليش كامل بعد ما طابت العينه. العينة طيب هكاك حوالي ربع ساعة تلقاوها طابت. اللي لحقت معايا حتى نهاية الفيديو نقول لك ما عليك غير ديري j'aime، abonner و commentaire. استنوني في الفيديو القادم. تهلاو بزاف بزاف في روحكم وصحة فطوركم. سلام.